les amis في قناة سهلة مالا. اليوم جبت لكم une recette très très facile. Elle est très bonne pour une famille nombreuse. دروك نقول لكم شنو هما كاع لي زانغريديون. عندنا كاس غير ربع تاع حليب، نص كاس سكر، نص كاس زيت، كاس ونص فرينه لا فاني، عندكم 3 œufs، levure chimique et bien sûr une pincée de sel. وهاد لو غاتو فيه 3 كوش. عندنا لا بروميير كوش غادي نخدموها دروك اللي هي لو بسكوي، ومن بعد نوريكم واش ندير. انا جو utiliser لو pétrin مي نتوما ديروا بالباتور. لا بروميير دي شوز غادي نكسروا لي زو، فوالا نديروا كيما هكا، نخدموه مع السكر، اون بانسي د سال ولا فان. هذه ايتاب نيميرو 1. فوالا نديروا هاد لو سكر، فوالا نخدموه بيان كوم يفو ونتلاقاو. شوفوا في هاد ليطاب الا قلنا نزيدوا الحليب بروغريسيفمون، فوالا ماشي ضربه واحده، بروغريسيفمون نتوما بالباتور وتخلطوا غير بشويه بشويه، فوالا باش يعطيكم ميور ريزولتا. فوالا راني زدت كاع الحليب، دروك غادي نزيدو الزيت، صدير كاع الصوالح اللي يكونوا ليكيد. فوالا غادي نزيد الزيت كيما هكا ونخلطه بيان. في هاد لو مومون غادي نخلط هاد لا لوفور شيميك. الا كتبعوا بيان لي زيتاب، فوالا رانا خلطنا لا لوفور شيميك مع لا فارين. دروك الا كنزيدوا لا فارين بروغريسيفمون، ما يليقش ضربه واحده، فوالا باش يعطينا بيان سور ان ميور ريزولتا. شوفوا كيما هكا راني نزيد غير بشويه في لافارين ونخلي لو فوي يضرب غايه. نتوما بيان سور لو ميم برينسيپ بالباتور. فوالا نزيد لا موتي الاخرى غير بشويه هكا. بيان سور يفو ان مول كيما هكا، فوالا يكون مول ميم كبير ما تخافوش منه. فوالا شوفوا يفو لو بوري اي لو فارين. غادي نفا ميتر لو ميلونج اللي خدمناه. Comme il n'est pas trop liquide, n'est pas trop épais. Voilà. Voilà. كيما هكا. فوالا غير بشويه. كيما ستادير لي يبغوا تانيك لو غو تاع شوكولا ولا ينقصوا 2 كويير تاع لا فارين ويزيدوها كاكاو. فوالا نضربوا بيان لو بلاطو كيما هكا وندخلوه لو فور. فوالا هذا لو غاتو بعد ما خرج من لو فور. دروك كيسكون في نخلوه يبرد، ابخي نقدبو كاس تاع حليب. فوالا كاس تاع حليب كيما هكا، وغادي نشربوا لو غاتو تاعنا. سينون اللي يبغيها افيك ان سيرو يدير ان سيرو، انا غير باسكو ما نبغيش ترو سكري. فوالا اللي تخلوا لو غاتو تاعكم يبرد بيان كوم يفو، يلق يبرد من بعد تبيكوه هكا. فوالا تبيكوه بيان كوم يفو وتجيبوا كاس تاع الحليب ديروا معاه اون بوتيت كويير تاع سوبريم، سمحولي تاع سوبر كريم. فوالا سينون لي يبغي ان سيرو اخر يخدمه يا با د سوسي. فوالا دروك نبدا نشرب في لو بسكويت تاعي. فوالا نشرب لقيتو بغايا السوبر كريم. فوالا نشربوه بيان كيما هكا. فوالا من بعد ايتاب نيميرو 2 نوجدوا لا شانتيي. فوالا اللي هي كاس تاع شانتيون بودر مع كاس تاع الماء يكون بارد ولا الحليب يكون بارد. فوالا هي بشويه هكا حتى يبدا لو غاتو يتشرب. كيما هنايا الا قاعده يذوب شويه مي بون سي با ميشون باسكو ديجا هو يدون بون غو. في هاد لو مومون بعد ما لو غاتو تشرب الحليب، في هاد لو مومون حطوا لا شونتيي كيما هكا غير بشويه. فوالا لا شونتيي اون ليطال بيان سور كيما هادي. شويه سباتول تعاونكم بزاف، فو لافوار على ميزون. فوالا غير بشويه جو في كاع ليطالي ونتلاقاو باش نقول لكم troisième كوش نديرو. فوالا راني جايه طالي لا شونتيي. دروك نديرو
سوبر كريم. هاد لا سوبر كريم هادي كاين كاع لي غوا، كاين سيترون، كاين كيوي، كيما تبغوا. فوالا انا جي شوازي سمحوا لي سا سي كوبي. انا قلت لكم خيرت لو غو دو فريز. فوالا دروك يروح لو فريغو باش يبرد غايه. بون اون اوتر ريمارك ستادير الا تخافوا هاد سوبر كريم ما تايطالكمش غايه، خلوا لا شونتي تبرد، لو غاتو بلا شونتي يبرد في الكونجيلاتور، عاودوا جبدوه وديروا سوبر كريم. فوالا بعد ما بردت تو سا شوفوا قلعت اكسبري باش تشوفوا لي كوش تاع هاد لو غاتو. شوفوا ان بليس il est très très facile à le décoller. voilà شوفوا شوفوا فوالا كيما انا درته تام انفون. تقدروا نتوما ديروا تعاودوا ديروا د لا شونتيي كيما هكا وديروا اون فريز ولا موتي دو فريز ولا. فوالا شوفوا فوالا شوفوا شحال تجيكم من حبه. هادو غير اللي قسمتهم باسكو كاين اللي باقي في لو بلاطو، ونوريكم هنا. شوفوا شوفوا comment il est tendre. regardez, il est très tendre. regardez شوفوا الله يبارك. en plus il a un très très bon goût. voilà انا j'ai choisi le thème enfant. اللي بغا يدير فريز لا موتي دون فريز ولا يدير. نقول لكم essayez la recette, elle est très très bonne, délicieuse et en plus يبغوها الكبار والصغار. The truth.